السلام عليكم متتبعين، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد ليا. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد لاطاغط بالحامض اولا بالسيترون، فهي تتجي بنينه ولذيذه ورائعه كتستحق تجربه. فإلا بغيتوا ان شاء الله تعرفوا طريقه التحضير خليكم مع الفيديو حتى الاخير، وما تنساوش تبركوا على زر الاشتراك باش يوصلكم جميع الفيديوهات ديالي. كأول حاجه غادي نعجنوا العجين المرمل. فهاد العجين هذا كيتعجن غير برؤوس الاصابع، فهو ما تيبغيش الدلك نهائيا. لهاد العجين غادي نحتاجو 250 غرام ديال الدقيق الابيض، اي ما يعادل 2.5 كيسان. قبصه د الملحه، عندي هنا بيضه، عندي 3 المعالق كبار ديال السكر سنيده اختياري حسب الذوق، عندي هنا 125 غرام الزبده، وعندي سكر فاني اولا انا هنا كنستعمل داك البودغ. كأول حاجه غادي ناخذ الطحين ديالنا، غادي نضيفوا عليه الفاني والزبده بهذا الشكل، وغادي نبداو نرملو مزيان غير برؤوس الاصابع كما كتشاهدوا. ما كنستعملوش بصفه نهائيه الكف ديالنا، غير بالاصابع. فانا غادي نستعمل الاصابع ديالي كاملين بهذه الطريقه. كنحاولوا اننا ندمجوا ونلبسوا ديك الزبده كامله بالطحين بهذه الطريقه. من بعد ما حسينا ان داك الزبده تلبست بالطحين، فانا هنا غادي نضيف سكر سنيده، ونستمروا في الخلط مزيان حتى تندمج لينا ديك سنيده مع ديك الزبده والطحين بهذه الطريقه. وهنايا من بعد ما اندمجات لينا مزيان غادي نضيفوا داك البيضه كامله. فإلا تجمعت لكم العجين داكشي اللي بغينا بهاد البيضه، ما تجمعات لكمش كتزيدوا معلقه كبيره ديال الماء بارد اولا معلقه كبيره ديال الحليب. فهنا هي اللي تجمعت ليا، فانا ضفت معلقه ديال الماء. فكيف ما كتشدوا معايا راه ما كنعجنهاش، غير كنحاول انني نجمعها بهذه الطريقه. غنخليها تدخل للثلاجه ترتاح لمده نصف ساعه، ونتلاقاو ان شاء الله. هنا من بعد ما ارتاحت ليا مزيان، فانا استعنت بالدقيق. كاين اللي بغى يدير داك ورق الطبخ يفرشو من الفوق ومن التحت ويطلق العجين ديالو، ماشي مشكل. كيف ما كتشاهدوا معايا انا من بعد ما طلقت العجين ديالي بهذه الطريقه، كنحتاجوا المول اللي بهذا الشكل، كندهنوه بشويه الزبده وكنرشوا عليه الطحين. فانا ضروري كندهنوه باش نحيد الشك، واخا العجينه فيها غير الزبده ولكن كندهنوه باش ما تلقاو حتى شي مشكل. وكنحاول انني نسرحه فوق المول ديالي، نسرح العجينه ديالي هكا بهذا الشكل، وكنلبس مزيان القالب ديالي بديك العجين. وما نساوش الجوانب، وكنضغطوا بزاف مزيان على الاطراف بهذا الشكل كيف ما تتشاهدوا. وداك الزوائد فكان نحيدوهم، يا اما نستعملوهم في هذه الساعه نديروهم قوالب صغار، اولا كنخبعوها في الفريغو او المجمد. فوق ما بغيناها كنجبدوها وكنلقاوها واجده بهذا الشكل. هنايا من بعد ما حيد داك الزوائد، فانا هنايا كنحاول انني نضغط مزيان على داك الديكور اللي في الجنب ديال القالب ديالنا باش نتاكدوا انها تلبس مزيان. هنايا كنتقب المول ديالي مزيان بهذا الشكل هذا، وما نساوش الاطراف، وكندخلوه للكونجيلاتور او للمجمد لمده ساعه كامله حتى كيتجمد، وعاد تندخلوه الفرن يطيب لنا على درجه حراره
150 درجه. فهنا غادي ننتقلوا للكريمه ديالنا، فهي تتجي بنينه بزاف وفيها المذاق ديال الحامض. فلهاد الكريمه غنحتاجوا 3 ديال البيضات كامله، غادي نحتاجوا 60 غرام ديال السكر سنيده، وغادي نحتاجوا فاني، وغادي نحتاجوا 3 ديال المعالق كبار ديال النشا او مايزينا. وهنا عندي نص لتر ديال الحامض مخلط معاه شي شويه ديال البرتقال معصرين. كاول مرحله غادي ناخذوا العصير ديال الحامض ديالنا او ديال البرتقال، وكنديروه في كاسخول، كنديروه فوق البوطه حتى يغلى لنا مزيان كما تشاهدوا معايا. غادي نخليوه يغلي وغندوزو لتحضير لهاد الكريمه هادي. فحنا كنديروا 3 ديال البيضات ديالنا، كنديروهم في اناء، كنزيدوا عليهم سكر سنيده، وكنضيفوا عليهم مايزينا او نشا. كنحركوا مزيان هاد الخليط، هاد المكونات، حتى كنحصلوا على واحد الكريمه متجانسه كيف ما غادي تشاهدوا معايا في الصور. كنخلطوا مزيان دوك العناصر حتى كنحصلوا على هاد الكريمه بهذا الشكل كيف ما تشاهدوا معايا. فهنايا من بعد ما خلطنا مزيان حصلنا على هاد الكريمه هادي، تنحسوا ان ديك السكر داب. ومن بعد غادي نجيبو الحامض اللي سخنا فوق النار حتى غلا، ما نخليوش يغلى بزاف باش ما يطلقناش المروره، غير نحسوا انه سخن مزيان. وغادي نبقاو نضيفوا على داك الخليط ديال البيض والسكر والنشا شويه بشويه، وحنا ما كنخلطوا باش ما يطيبناش البيض. بهذه الطريقه كنخلطوا، كنكبوا ونخلطوا بشويه بشويه بهذا الشكل حتى كنكملوا الخليط ديالنا كامل. فهنايا من بعد ما كملنا فانا خصني ضروري نصفيوه، كنردوه للكاسرول ديالو، كنصفيوه مزيان باش كنحيدو داك التخت ديال التشين ولا ديال البورت ولا ديال الليمون بهذا الشكل. وعاد كنردو الكريمه ديالنا الفوق فوق النار مع التحريك المستمر. ما تنساوش ما تحيدوش يديكم فوق البوطه كيف ما تشاهدوا معايا. استمروا في التحريك حتى تحسوا انه عقد، وعاد حيدوه فوق النار، ما تحبسوش باش ما يتكون لكمش وتلقاو مشكل في الكريمه ديالكم. كما كتشاهدوا انا ما غاديش كاع نتوقف على التحريك حتى كنحصل على هاد الكريمه متماسكه وعاقده كيف ما تشاهدوا معايا. وهذا هو الشكل ديال العجينه ديالنا بعد ما طابت. فضروري ما نحمروها مزيان لانها ما كتوليش طيب وكنحصلوا على ديك القرمشه زوينه. فهنايا كنجيبوا داك الكريمه ديالنا وكنكبوها فوق ديك العجينه ديالنا اللي تحمرات لنا مزيان. كنحاولوا اننا نسرحوا داك الكريمه ديالنا فوق منها مزيان، وما تنساوش حتى الجوانب. فكنصحكم انكم تجربوها هاد الكريمه هذه، فهي تجي اكثر من رائعه. والمذاق ديال الحامض نتوما اي نكهه بغيتو تقدروا ديروها. وبالنسبه للتزيين فانا هنايا تنقطع الاسم ديال سيترون بورق المطبخ، وتنحاول انني نحطهم فوق لا طاغطه ديالنا، وتنجيبوا الكاكاو وكنحاولوا نعمروا داك الفراغات بهذه الطريقه. من بعد ما تنعمرهم كنجيبوا معلقه صغيره وكنحاولوا اننا الفراغات يتعمروا مزيان ما يبقاوش خاويين. وهنايا هذا هو الشكل النهائي ديالها. فانا زوقتها بشويه ديال اللوز من الجناب مهرمش ودردرت عليها سكر كلاصي على الهوامش. فكنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه هذه، فهي تجي اكثر من رائعه. كنتمنى انني نكون خفيفه الظل على قلوبكم. كنشكركم بزاف وشكرا على التتبع ديالكم وعلى الدعم ديالكم، ونتلاقى ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله.